تعالوا هنا نشوف مع بعض السؤال ده. Hypertonia is in an infant may be a manifestation of. وجود hypertonia في infant خليني أشك إيه في واحدة إيه من دول. هل nutritional rickets ملوش دخل بالإيه بالهايبرتونيا، وإن كان معاه بيبقى هايبوتونيا ممكن تحصل. بوليومايلايتس ده بقى يقينا ده بقى اللي ريال هايبوتونيا، ده ضارب في الانتيريور هورن سيل نفسها، يعني لور موتور نيورون ليجن، ما اي حاجه تضرب في الانتيريور هورن سيل او النيرف او الماسل تعمل هايبوتونيا. لكن لو ضربت قبل كده في البيراميدال تراكت فوق وهو نازل بيسبلاي الانتيريور هورن سيلز بتعمل هايبرتونيا. فالبوليومايلايتس ضارب في البيراميدال في المعذره في الانتيريور هورن سيلز نفسها، فبالتالي بيعمل هايبوتونيا جامده، وزي الموتور نيورون ديزيز برضه بيبقى في معاه هايبوتونيا لانه بيضرب في الانتيريور هورن سيلز. الداون سيندروم اذا كان معاه تشينج بتاعه يبقى هايبوتونيا واطيه. ووردينج هوفمان ديزيز ده نوع من السباينال ماسكولار ديستروفيز اللي شبه الموتور نيورون ديزيز، بس بيجي في الاطفال فرايتي منه، وضرب في مينلي في اللور موتور نيورون سيستم، يعني ايه هايبوتونيا. السيريبرال بولسي ومختصرها هنا مع يعني المفروض يقصد السيريبرال بولسي او الكومن ستايب، ده هي دي اشهر حاجه معاها هايبرتونيا، لان انت ضارب فين في البيراميدال ايه تراكت نفسه. فالسيريبرال بولسي بيبقى الضربه في البيراميدال تراكت، واحنا عارفين البيراميدال تراكت بينزل كده من البرين للبرين ستيم بونز مضله، وبعد كده يكروس ويدي الانتيرو هورد ماسلز اللي هي ايه هتدي بعد كده النيرف والماسل. اي ضربه في الانتيرو هورن ماسل او في الانتيرو هورن سيل معذره او النيرف او الماسل دي بتسمى لور موتور نيورون ليجن. يعني لو ضربت لي هنا او هنا البوليو بيضرب ايه في الانتيرو هورن سيل، البريفيرال نيوروباثي بتضرب في النيرف، يبقى دايما ايه بتلاقي معاها هايبوتونيا. ماسل ديزيز او ماسكولار ديستروفيز بتبقى معاها هايبوتونيا. لكن لو حاجه ضاربه في البيراميدال تراكت من قبل كده بيحصل هايبرتونيا، بيزيد التون، لان اساس البيراميدال تراك ده انهيبيتوري على الماسل تون، بيخلي العضله ترخرخ يقوم يقدر يحركها بسهوله، ده المسؤول عن الفولنتري موتور اكتيفيتي. تخيل لو العضله مشدوده يبقى صعب قوي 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 يحركها، فبينهبت التون والريفلكس. عشان كده لما بنضرب البيراميدال يحصل هايبرتونيا وهايبر ريفلكس. يعني anyway السيريبرال بولسي بيأفكت البيراميدال تراكت نفسه، فبيقلل الانهبيتوري تون ده يعمل هايبرتونيا. السندرومز الاخرى اللي ذكرها هنا هوت بوليو او داون ووردينج هوفمان ما تعملش طبعا ايه هايبرتونيا، انت عاوز حاجه زي السيريبرال بولسي ضربه البيراميدال تراكت. طب البري تيرم is defined as being delivered. معروف بري تيرم ديليفري اللي هي قبل كام، ده رقم لازم يتحفظ قبل 37 اسبوع، اللي هو الحل الاولاني ده هو ده بتاع البري تيرم ديليفري. فبنكررها تاني، بري تيرم بيبي از البيبي اللي اتولد قبل اسبوع كام؟ قبل ال 37th week. 8 years old boy brought to الاي ار، المفروض دي كابيتال، معذره كان في مشكله عندهم كانت كلها كابيتال وتحولت سمول بس عشان يبقى في مجال للناس تقدر تقراها معايا. is brought to the emergency room، يعني دي المفروض ايه كابيتال هنا اهوت معذره. after accidentally touching a hot iron with a forearm، يعني عن 8 سنين لمس ايه مكوى سخنه جدا وعلى الفور ارم وجاي الامرج. on examination the burned area was weeping blisters containing clear fluid and severely tender. what is the burn depth؟ هو الحقيقه لما نيجي نشوف الديجريز مختلفه من البيرنز، في عندي مرحله اولى فيرست والسكند ديجري اللي بيبقى فيها الايه بيبقى فيها blisters containing clear fluid severely tender، لان النيرف فايبرز ما بتكونش لسه اتضربت. وبدا بعد كده الثيرد ديجري ممكن بقى وبعد كده يبدا يتدمر النيرفز، وتلاقي ايه احساس التندرنس قل او بسبب ان النيرف فايبرز نفسها اتدمرت. لكن هي وجود الفيزيكلز نفسها في الحاله دي تقول لي دي حاله ايه second degree burn كما ذكرنا. 35 years old female presents the emergency department following a deliberate paracetamol overdose.
واخده اوفر دوز من باراسيتامول غالبا بهدف انتحار. Which one of the following features is not indicative of a continuing high risk of معذرة is most indicative معذرة خطئ is most indicative of a continuing high risk of suicide. يعني بيسأل ايه اكتر حاجة من دول فيها قلق انها معاها continuing high risk of suicide. فهو مختار مجموعة حاجات انها في ميل ان كذا، ولكن هو في احد الاوبشنز الخطيرة جدا اللي هي واحدة كونسيومينج 50 جرام باراسيتامول. 50 جرام باراسيتامول يعني عدد رهيب جدا من التابلتس. لو هي 500 مللي جرام مثلا هتصوروا يعني احنا بنتكلم على 100 تابلت. ده 50 جرام مش 5 جرام، 50 جرام يعني ده واحدة مصرة جدا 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 انها تنتحر بدرجة عالية جدا. فاكتر حاجة الحقيقة ممكن تخلي الحد يقول ان الست دي احتمال تنتحر تاني الدوز العالية قوي اللي واخداها من الباراسيتامول دي، اللي هي تموت حصان مش بني ادم. يعني 500 حباية، يعني ادي الباراسيتامول ادي 500 مللي جرام، يعني دي واخدة 100 حباية. 100 حباية ده كتير جدا. يعني البني ادم اللي يقعد يبلع انتنشن 100 مرة ده ديديكيتد يعني الموضوع الانتحار قوي. فاكتر حاجه في الحالات اللي ذكرها تخلينا قلقانين من ان هو حاجه سبيسيفيك جدا يقينيه اللي هي كونسيومينج 50 جرام باراسيتامول دي. وفي حاجه تانية الحقيقه في الاوفر دوز بتاع الباراسيتامول بالكميه دي ممكن تدخل في اكيوت هيباتيك نيكروزس واكيوت هيباتيك فيلير. من الحاجات المهم جدا ناخد بالنا منها. وبتتعالج اللي فاتت الباراسيتامول بويزنج. معلش مش قادر اعديها بالان اسيتايل سيستين لو اتلحقت بدري بندي ان اسيتايل سيستين معاها، اللي هي موضوع الباراسيتامول بويزنج اللي بنتكلم عنه. هنا السؤال ده which of the following physical findings would be least likely on the examination of a child with a moderate to severe asthma. مجموعة حاجات هنا بيقول تكيبنيا طبعا تيبيكال مع الأزمة والويزنج. decrease air entry over the right middle lobe. طبعا diminished air entry ده كاركترستيك ليها عشان الناروينج اللي حاصل في البرونكاي، مفيش aeration كافي. increase anterior posterior diameter of the chest. طبيعي أول ما تكبر اللنج بيحصل في الأزمة اير بيبقى بيدخل بسهوله في الاكسبيريشن، هي بتبقى نارود وهي نارو كمان فتسد اكتر، يقوم الاير ما يعرفش يخرج، يحصل اير ترابنج، تلاقي اللنج اتملت تبص تلاقي الانتروبوستيريور دايمتر اوف الشيست يبدا يزيد، اللي هو هنا اهو تصوروا الشيست كده واللنج بتتملي فيزيد الانتروبوستيريور دايمتر اوف الشيست. الحاجه اللي هي ما عملاش يعني سمعنا ان ليها علاقه بالبرونكيال ازمه اللي هي الكلابنج اوف ذا فينجر. ده بيجي مع السابيوراتيف لانج سيندروم، انواع البرونكايكتسز المختلفه والسيستيك فايبروزس، بيجي مع المالجنانسز، مع كونجينيتال ساينوتيك هارت ديزيز، بس مش مع البرونكيال ازمه. فدي طبعا اشهر اعراض ليها التاكيبنيا والويزنج والديمينشد انتري في الرايت ميدل لوب، increase antero posterior diameter برضو of the chest. ونشوف السؤال الجاي باذن الله.